طبعا هسه بنية دزت لي رسالة انه طيبة اهلها كتلوها. ما اعرف شو اقول والله، بس يعني اتمنى الخبر مو صحيح. اتمنى هالشي كذب. انسانة كلش طيبة، كلش حنونة، ما تستاهل ابد. ما اتخيل انه هاي الضحكة الحلوة، الروح الحلوة، هيك تصير بيها. اتمنى هالشي اشاعات، لان انا صدق والله العظيم كلش مقهورة عليها، كلش مقهورة. وكان بالي يمها وحاكيت وياها، وحتى قلت من نرجع للعراق انه نلتقي انا وياها. ليش نحبهم هيك يصير وياهم؟ الناس الطيبة، الناس الحنونة، الناس اللي تحب الخير لغيرها، الناس هيك يعني مثل ملاك، طيبة مثل ملاك. صدق إنسانة كلش طيبة. بس أتمنى تكونين بخير طيبة، أنا كلش مشتاقة ليش. أتمنى تكونين بخير، والله بالي يمك. أتمنى تطمنينا عليش. ما دا أعرف ليش مسحتي كل البوستات، ليش الناس تقول إنه انتي لا سامح الله صاير عليك شي. يا ريت تطمنينا عليك يا عمري، يا رب تكونين بخير.